Ok, je vais partager le tableau. Le tableau. Et voilà ce qu'on va essayer de faire. C'est l'exercice. Okay. Alors, شكون اللي عنده الميكرو باقي نسمعوا الصوت ديالو؟ زينب شي حاجة تتسمعيها؟ زينب غنحيدو لك الصوت. زينب صافي ما تسمعوا حتى حاجة عندك. اوكي. Alors, est-ce que طلع لكم طابلو؟ دابا وي دابا طلع. اوكي. هذا غير ان ابيرسيو على شنو من اللي كان مطلوب. سي الكناي اكزرسيس 1 كيستيون 4 هادي. 4 كناي 2019 exercice 1 question 4. نرجع بالأحمر. Je vais enregistrer هذا وغنرجع للفيشي ديال الكنايب et on discute comment faire de la question هذه. Ok, montrez par récurrence que un égale à a à la puissance n0. كيفاش غتبداو؟ كلاسيك هادي. Montrer par récurrence pour que tout entier naturel un égale a à la puissance n fois u0. Pour n égale à 0. L'initialisation, ياك؟ مزيان. غادي نمشي للطابلو وغادي نديرو اونصومبل انيسياليزاسيون حيت هذه ديال الحفاظه. Initialisation. Quelqu'un peut me dire كيفاش تنديرو initialisation؟ كنبداو من لو بروميير تيرم اللي زعما هو 0 ان ايكال 0 ولا 1 à la puissance 0 matrice à la puissance 0 égale l'identité. égale l'identité. Donc voilà غادي نكتب هادي pour n égale 0 a à la puissance 0 avec le petit rang ما عنديش كيفاش نكتب puissance نخليه لهذاك égale identité ياك et u indice 0 égale a à la puissance هكا ديروا la rédaction بحال هكا fois u0. Est-ce que le résultat est vrai? Est vrai. صافي إلا كتبتو جوج بحال هكا مزيان ما يكونش عندكم مشكل. L'hérédité. Est-ce que شي واحد يقول لي كيفاش غنديروا l'hérédité? On suppose أن pour a à la puissance n est vrai ou qu'on montre pour a n plus 1. La rédaction ماشي هكايا عاود pour n appartient à ensemble naturel. داك n هي الاولى عاد كنديروا مونطرون غادي نحل التكست كيلكو سوا. شكون اللي كيهضر معايا دابا؟ سكينه نحل دابا التكست
وتفتح عليا مزيان داكشي اللي قلتي. اتون غير نحل انا لو تكست. هيريديتي. دابا اللي سكي nous intéresse في هاد لا كيستيون هو ديروا الريداكسيون مزيان. حيت لا ريداكسيون حيت هادي كلاسيك خاص غير لا ريداكسيون. الوغ سكينة نتوما دي كيل سونتر بعدا؟ رضا سلاوي. مزيان متعرفين. Alors, dis-moi, on va discuter, comment on va rédiger H pour H. N appartient à l'ensemble N. Appartient بيناتنا هي in. Pour N وتتكتبوا fixé حسن. Fixé. Qu'est-ce qu'on va supposer? ما تكتبولهمش هذيك vrai ou les phrases. Non, le mieux pour la rédaction, c'est la formule. Donc, supposons quoi? Que UN est égal. UN égale H à la puissance N fois U0. C'est-à-dire la rédaction, et montrons quoi? Que UN plus 1 égale à A à la puissance UN fois plusieurs. La même formule اللي عندكم غادي تاخذوا N et vous le remplacez par N plus 1. مزيان. غتكتبوا واحد بوان وتكتبوا لهم اون افي عاد تبداو لا ريداكسيون. الوغ دابا كيفاش غنبدا؟ اي واحد يكمل يكتبها. كومون فا كونتي لا ريداكسيون؟ هادي سي كلاسيك. لو ديبار شنو غيكون؟ هاد ليبوتيز دو ريكورونس هادي غتكتبوا لهم اون افي اون هاد لا فورمول ياك تكتبوها. Et شنو غادي ديروا؟ vous allez multiplier de chaque côté par غادي نضربوا في A par la matrice A de chaque côté. Et quand je veux dire de chaque côté, à gauche A ou هنا يا A صافي. Tiens. دابا اكو تيقال A fois UN. رجعوا لينونسي راه عندكم خصو يكون قدامكم UN plus 1. فوالا. اور كتبوا بحال هكا اللي حفظوها راه ساهل. AUN il est égal UN plus 1. Et quoi est égal A multiplié par A à la puissance N. هي AN plus 1. هي AN plus 1. كتكتبوا بحال هكا égal A puissance N plus 1. Donc quoi? صافي داك الريزولتا اللي بغيتو غادي تعاودو وكوبيي كولي صافي سالينا. هاهي جو في لونغوجيستري غنقادها هنايا وهادي راه غتبقى في اللايف ملي غادي نبوستيه في لاشين يوتيوب غيكون عندنا. فهمتوا هادي؟ مزيان. غنمشي للكلاين ونكمل على الكيستيون الاخرى. اوني 10 دابا نديرو بحال هكا كل مره اللي كان حاضر غنخدم معاه في بارتي تنكملوا هاد الكلاين 2019. اوكي شكون اللي قد يقول لي كومون فا فير لا كيستيون 4 بي؟ هيا قدامكم. كيستيون 4 بي. ناخذ داك لا ماتريس ان اللي لقيناها وشاكلين كتريبريزونتي ان بي ان و سي ان. لا عاود شكون اللي معايا؟
حسام. حسام سمين. مكناس. انت فيديال ديما معايا ياك. مرحبا. عاود شنو قلتي؟ كنا نحسب داك الماتريس ان في الاول لا بيسونس وشاك ان حسبناها دونك كيل كيستيون. في 3 لا 3 هو قدامك الفيشي. 3 ان ايكال بي. لا فين غتلقى لي فالور ديالها سي 3 سي. 3 ما سي درتيش 3 سي ما غاديش تكون عارف لا ماتريس حيت طلبوها لك سو فورم طابلو دان تابلو. وشنو غدير ابخي؟ وداك لي كومبوزون مثلا لا بروميير لين كتكون هما ا ان و بي ان و سي ان. لا ماشي ديما، هادي غير شي مرات. دابا اش غادي دير؟ غتاخد لا ماتريس ا لا بيسونس ان et tu vas la multiplier par u0. فهمتي؟ فوالا انا غادي نكتبها لكم دابا، تبعوا معايا كيفاش غنديرها. سي لا كيستيون 4B. Question 4B. حيت هاد الشكل ديال كيسيون هو اللي فيهم غير كالكولي، الفو با لي غاتي ساهلين، ما فيهم لي ريزولمون حتى حاجه. الوغ ما نقدرش نكتب هذا، غادي نكتب الاما. تبعوا معايا بشويه، غنكتب بحال هكا. هادي ايماجيني معايا سي لا ماتريس ا على بيسونس ان. ايماجيني لقينا هادشي ياك. اي U0, c'était quoi U0? U0 c'était la colonne. شي واحد يفكرني شحال هما لي فالور؟ واقيلا موان 1 ياك هي هادي صافي، هي هادي ياك ما هنا. باغ اكزومبل غيكون واحد لو بوتي ا، هنا غنلقاو واحد لو بوتي بي، هنا غنلقاو واحد لو بوتي سي، هنايا دي او اف جي اش اي. شنو لا غولاسيون اللي عندنا في لا كيستيون اللي قبل؟ كتقول كو يو ان اكوا تيغال هي ا ان. هذه هي يو ان باغ ديفينيسيون. بي ان سي ان. mais aussi elle est égale à quoi d'après la question اللي قبل؟ هي a la puissance n fois quoi? U0. U0. Ben a la puissance n راه عندكم هي قدامكم، و U0 راه عندكم. إلا درتو الكالكول qu'est-ce que je vais récupérer الفوق؟ ديروا لو برودوي ماتريسيال. شي واحد يدير لي الكالكول. هاد لا ماتريس هادي vous la multipliez par de la colonne. شنو تديروا ملي تبغيو ديروا ماتريس مع كولون؟ تديروا ليني كولون. وي لين. دونك اجي موان ا بلس بي بلس سي. وي حسام موان ا زيد بلس بي بلس سي بلس بي بلس سي بلس سي.
هذاك A و B و C غنرجعوا للكوريكتور وتلقاو لي فالور ديالهم اللي لقيتو. شنو هو اللي لتحت؟ غتكون موان دي او بلس او بلس اف. موان دي بلس اش او بلس اف. او بلس اف. دوك راه ماشي ديما لا بروميير لين على حساب او زيرو هو اللي تيعطيك كلشي. ولتحت موان جي اش ا. موان جي. شكون اللي هضر دابا؟ ويسع وصال منين؟ برشيد. متشرفين. الوغ دابا وصال غادي تجاوبيني اكوا تيقال ا ان. ا ا ان ديس ان حيت هما طالبين ا ان شحال هي؟ اها شكون اللي يجاوبني؟ اي واحد يجاوبني. نو ما عرفتوش. انا غندير واحد لو ليان. ها نتوما ساهله. ا ان خصها تكون هي هادشي كامل اللي هنايا par identification. فهمتوا؟ من غادي ديروا هذاك لو برودوي ا ان خصها تكون داكشي اللي لقيتو الفوق. سي ان شنو غتكون؟ هي موان جي بلس موان جي بلس اش موان جي بلس اش par identification. فهمتوا هادشي؟ ساهل. فوالا غادي نحبس هاد ليكرون نرجع للكيستيون ديال الكناي. دابا درنا لا كيستيون بي ياك. كيستيون 4 بي on a répondu. On a déjà utilisé l'expression obtenue dans la partie 1 question 1c en utilisant le fait que pour tout entier regroupé. Alors شكون اللي عنده مع syllabe؟ غنديرو هادي ديال syllabe وغنحبسو. شكون اللي قد يشرح لينا شنو طالبين شنو خصو نكتب؟ Alors input شنو غنكتبو؟ Entrer la valeur de n. Entrer la valeur ديال n. مزيان. شكون اللي شنو نكتبو قدام نكتبوا لك ولا لي كوفيسيون ديال الماتريس. كيفاش ديكلاغيو لي كوفيسيون ديال الماتريس بسيلاب؟ في لي لين تنديرو بيناتهم لي كوفيسيون تنديرو لي فيرغول و بور باسي على لا دوزيام لين تنديرو بوين فيرغول. صافي. و او كورون كيفاش غادي ديريها؟ chaque composant d'un virgule باش يجي لي. for i هذيك c'est une boucle ياك. for i égale h. شنو تكتبوا تمايا؟ i égale 1 jusqu'à n 1 2 oui. point. for i égale 1 وتديروا point n. u égale quoi? هي a fois u لا. هي هذيك. شنو قلتي؟ هي a fois u a ولكن داك a fois u حيت u جديده و u القديمه. غنشوف واش سي بوسيبل نكتبو هنايا ونكملو اونصومبل في الطابلو. الوغ الطابلو خاصنا نليبيغيو شويه د ليسباس. هادشي يطلع هنا.
شوف السيلاب اسكو سي بوسيبل يتحل في شي عرفتي لك واحدة من هنا مزيان ها هو تحل. اوكي الوغ شنو غادي نديرو U ايكال هنايا بالضبط هنايا غنكتبها بالكحل هذه هي اللي خاص تعرف وصافي U ايكال ا فوا U. اسكو vous avez compris علاش؟ نو ولا لا؟ لا باش تعرفوا البروغراماسيون UN بلس 1 ايكال ا فوا UN. هذاك U الاول اللي كاين هنايا هذاك سي U0. U0 quand tu le multiplies par A شنو تيعطيكم؟ U1. هو UN لا U0 si tu le multiplies par A تيعطيك U1. U1 U1 si tu le multiplies par A il va te donner U2. هما شنو طلبوا منكم باش هاد لوبيراسيون بقى تعاودوها شحال من مرات؟ ان فوا فين ما لقيتو واحد الU غادي تضربوه vous allez le multiplier par A هو يعطيكم le U suivant. دونك غندور هادي هنايا هانتوما تبعوا معايا هنايا هاد لو تروك هذا هاد لو U هذا نوفو ولا لونسيان؟ نوفو هذا سي لو نوفو و لونسيان فين هو؟ ولي حطنا في او ديبي لا فوالا هو اللي هنايا ماشي في الاول هذا U0 و لو نوفو هو اللي حتى الأ هو اللي حدا الأ فوالا هذا غنكتب ونسميه نوفو. ردوا البال راه كلايم تيعطيكم غير واحد لو بروغرام ولا جوج وراه صافي 12% من لا نوت. هذاك اللي حدا الأ ماشي لونسيان حيت نوفو هو الآخر. لا هذا لونسيان. شكون اللي معايا؟ حسام ياك؟ لا ياسين. حسام تبارك الله عليك شاد معايا شويه صافي. لا مزيان تبارك الله عليك. هذا هو لونسيان. دونك دابا كيس كيل فو كومبروندر بين vous avez faire بزاف د المرات chaque fois تلقاو U vous le multipliez par A تلقاو un autre U نتوما غاديين. واخر فراس c'est ce que vous allez écrire هنا display هي display شنو غتكتبوا؟ UN plus لا disp U غتكتبوا لهم U. Le dernier U هو UN فهمتي؟ Est-ce que vous avez compris؟ هذا غندير واحد لو ديسان هذا سي لو بروميي U هذا لو بروميي فيهم هو اللي تتسمى انيسياليزاسيون هو باش بديتو. لو ديرني فين غيكون؟ مين غتحبس لا بوكل آخر واحد. Comme vous allez écrire un disp U, il va vous faire apparaître la dernière valeur ديال U. صافا فهمتوا هادشي؟ شحال باقي لنا ديال الوقت؟ Je sais pas شحال mais je pense راه سالينا داكشي ce qui est prévu.
vous avez des questions ou شي حاجة؟ لا شكرا monsieur. Ok. Merci, monsieur. ونخليكم bonne soirée ولا prochaine إن شاء الله. شكرا. Merci, السلام monsieur. عليكم. Bonne journée. باي. Bye bye. Bye bye.